السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير خوتي. وهذا الفيديو خوتي غادي نوري لكم شريت stabilisateur من امازون، ها هو هذا G6 Plus، ها هو الكارطون اللي وصلني فيه، ها هو اللوغو تاع امازون. كي خوتي كنت ندير فيديو باش نبوستيه، كي كديته stabilisateur يدير حل bruit وقاعد يبلوكي anormal. باش تعرفوا باش امازون كي تشريه عندك un mois باش تعاود دير retour. وكيش دير باش دير retour؟ تدخل في l'application تاع امازون، روح les commandes تاعك اللي كومونديت l'article تاع اللي باغي تردها، في la droite راه كاين يدير لك retour l'article، تكليكي على هذيك retour l'article يخرج لك liste يقول لك علاش كاين، est-ce que l'article ماشي هي، est-ce que ما عجباتكش، est-ce que راه مفاسده والكارطون فاسد abîmé، ولا كاين les questions بزاف. انت دير زعما retour l'article راها فاسده، زيدها يزيدوا لك direct email هذاك étiquette. ها هو داك داير خوتي، ها هو هذا عندك un mois باش يردوا لك. ها هو 13 novembre، avant 13 نوفمبر خصني نزيدها. هاد l'étiquette هذاك تلصقه خوتي في الكارطون. وكاين normalement عندك les magasins اللي تمشي تحط، تشوفوا magasin قريب عليك ولا كاين صحاب les portables، صحاب القش هادو، تمشي عندهم. كي تدخل تمشي direct l'accueil ولا تقول لها بال retour، دير لك تجيب بحال l'appareil تسكانيها وانت تسيني في هذيك l'appareil، ça veut dire c'est bon. و remboursement عندك 5 jours يرمبورسيو لك direct في ال compte اخوتي. تختار لاخاطر كاين صحاب professionnel، ما عنديش professionnel، انا عندي لا بلا carte professionnel، يزيدوا لهم direct في ال compte تاعهم professionnel تاع امازون. كاين اللي هذوك Prime ولا ما شناكش système يرومبو 5 jours يرومبورسي لك. الاختصارات اللي خطر هكا ورديت و 3 jours كانوا رومبورساو لي خوتي. باش تعرفوا هنا ماشي compliqué كاع، والله ما compliqué. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ان شاء الله، ونهار واحد اخر، فيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم.